ارمية 13 كده قال لي الرب روح واشتري لنفسك حزام من كنتين وحطه على وسطك وما تدخلهوش في المية. فاشتريت الحزام زي كلام الرب وحطيته على وسطي، فكان كلام الرب ليا تاني: خد الحزام اللي اشتريته اللي هو على وسطك وقوم اطلع للفرات وادفن هناك في شق صخر. فطلعت ودفنته عند الفرات زي ما امرني الرب. وحصل بعد ايام كتيرة ان الرب قال لي: قوم اطلع للفرات وخد من هناك الحزام اللي امرتك انك تدفنه هناك. فطلعت للفرات وحفرت واخدت الحزام من المكان اللي دفنته فيه. وفين والحزام باص؟ ما ينفعش الحاجة. فبقى كلام الرب ليا كده قال الرب: بشكل ده ابوظ تكبر يهوذا وتكبر اورشليم العظيمه. الشعب الشرير ده اللي بيرفض انه يسمع كلامي، اللي بيمشي في عناد قلبه ويمشي ورا آلهة تانية عشان يعبدها ويركع ليها، يبقى زي الحزام ده اللي ما ينفعش الحاجه. لانه زي ما بيلزق الحزام في وسط الانسان اهو بالشكل ده لزقت نفسي في كل بيت اسرائيل وكل بيت يهوذا، بيقول للرب عشان يقول لي شعب واسم وفخر ومجد ولكنهم ما سمعوش. فتقول لهم الكلمة دي كده قال الرب اله اسرائيل: كل قربة تتملي خمرة. فيقولوا لك: هو احنا ما نعرفش كويس ان كل قربة تتملي خمرة؟ فتقول لهم كده قال الرب: اديني املى كل سكان الارض دي والملوك اللي قاعدين لداود على الكرسي بتاعه والكهنة والأنبياء وكل سكان أورشليم سكر، وأحطمهم الواحد على أخوه، الأبهات والولاد مع بعض، بيقول الرب. مرقش ومعنش ومرحمش من إني أضيعهم. اسمعوا واسمعوا كويس، ما تتعظموش لأن الرب يتكلم. ادوا الرب إلهكم مجد قبل ما يخلي ضلمة وقبل ما تتكعبل رجليكو على جبال العتمة. فبصوا نور فيخليه ظل موت ويخليه ضباب. ولو ما سمعتوش ده فنفسي تبكي في أماكن مستخبية عشان التكبر، وتبكي عيني بكى وتنزل الدموع لأن قطيع الرب اتأثر. قول للملك وللملكة: اتوضعوا وعودوا، لأنه نزل عن رأسكو تاج المجد بتاعكو. اتقفلت مدن الجنوب ومفيش اللي يفتح. اتأثرت يهوذا كلها، اتأثرت بالكامل. ارفعوا عينيكو وبصوا اللي جايين من الشمال. فين القطيع اللي تعطالك غنم المجد بتاعك؟ تقولي ايه لما يعقبك وانت علمتيهم يبقوا قواد للرياسة عندك؟ مش تاخدك الأوجاع زي ستة عندها ألم ولادة؟ ولو قلتي في قلبك: ليه صبتني دي؟ من كتر ذنبك اتكشفت أطراف هدومك واتمديتي على كعابك. يا ترى بيغير الكوشي جلده أو النمر البقع السودة بتاعته؟ يبقى أنتوا كمان تقدروا تعملوا خير يلي متعلمين الشر. فأشتتهم زي قش يعدي مع ريح الصحراء. دي قرعتك، النصيب الموزون ليكي من عندي، بيقول الرب. لانك نسيتيني واتكلتي على الكذب، وانا كمان عريت اطراف هدومك على وشك فيتشاف هوانك، فجورك وصريخك زي الحصان وكره الزنا بتاعك على التلال في الغيط. شفت الحاجات المكروهة بتاعتك. يا ويلك يا اورشليم، ما بتطهريش لحد امتى لسه؟